هنختار ايه احلى لون شعر عشان لما اغير شعري فيليب يقتنع. ايه ده؟ انا ما بحبش الحاجات المجنونه دي على فكره خالص يعني، فلا خليها مثلا 4 لان انا حاسه ان في حاجات معفنه اكتر جايه. ده حلو ده حلو. ايوه ده حلو ده حلو جدا. ده حلو. اوكي خليه 2. اوكي. ايه ده؟ شيطان. هو مش شيطان، ده شيتا، فاهم؟ عفريته، كلبه حلقولها شعرها. خلاص كلام غلط يا شنو. خلاص ده لون شعر بس. انا لا عرفت لا انا عرفت ليه ربنا ما خلقنيش شقره. سبحان الله، ربنا بيوزع الالوان على حسب الواحد يلي عليه ايه. بشع. رقم 10 طبعا. اوكي ده مش وحش. مش وحش بس برضو تحسينه كده. بس حلو. لا 5 تحسيه مش مظبوطه. ايه ده؟ ازرق. 9 يا شرو. 6 في اكيد اوحش، انا متاكده. اوكي ده تمام. ده حلو. ده حلو. ده ريد احمر. 3 في ايه يا جماعه؟ هو الناس في ناس طبيعيه وفي عليها الوان دي. ايه ده؟ في ايه؟ اقسم بالله العظيم ده مش شنو. ده حاجه تاني. لا لو سمحت. دي اختك. لا خلاص 9 معفن. عارف احنا بنسميه ده ايه؟ اكسجين. انت بطانيه. يعني فواتح انا كاتشه يعني، فاهمين؟ اكسجين. ضربه علبه اكسجين قد كده ب10 جنيه. رمانيا. يا لهوي شرو، انت مش راضيكم بلوند انا ما ينفعش خالص البلوند معايا، مش جايب سكه. لا مش جايب سكه اقسم بالله العظيم. الناس تخاف مني في الشوارع ملبوسه. ده شنو؟ ده انا بقى ده كده حلو بقى. رقم 1. شكرا. برافو. مع السلامه. ايه ده؟ خلاص بقى، ما قلنا